مازال ما سافرتي. رانا راه خصني le guide. اش قالت امي الله يرحمها؟ درت الاشهار لهذاك شابان ديال البنان ليدل، تقول واش لقيت حبه، هجموا كاع الناس، مشاو هزوه. كنت في ميركادونا، صورت لكم الشابانات اللي جبت من الميريا. مشيت لليدل ديال هنايا، كانوا عاجوج، هزيتهم وتميت جايه. طاروا عليه. واش داني ندير له انا شي اشهار اختي فابور؟ واعر، ها هي كلشي قال لك واعر، وندمت اللي درت له الاشهار. مشيت ما لقيت حتى حبه. دابا عيطت على الخطاف، قلت له انا مزاوقه فيك، انا مزاوقه فيك، الا ما قلب ليا في الليدل ديالكم الميريا جيب ليا ثلاثة ثلاثة من هادو. ما عرفتوش، خليك ما عارفاش حسن. انا راه فرحت. انا بلاصة في قنيطره عافاك. انا قنيطره انايا تيسير ولاد وجيه، الدار ديال الوالد. ما عمري وريتكم الدار ديال با الله يرحمه، الدار ديال الوالد في ال château في ولاد وجيه، والدار ديالي انايا في التيسير. انا كنمشي نيشان للدار ديالي. دابا نديكم الدار ديال الوالد. حتى انا كنسكن في ولاد وجيه، حتى انا في الام. شحال عزيزه بخالتي الدريسيه، راه انت اللي عزيزه سعاد السعديه، راه انت اللي عزيزه يا الغزالة الحلوة ديالي. انا كنحماق على الناس اللي كيبغيوني من قلبهم. ضروري كيكون عندك شي جوج طوبات محسادات. دريات عندي لكم واحد المفاجاة الا كملت غدا، دعيو معايا تكمل، دعيو معايا واحد المفاجاة تكمل ليا غدا، دعيو معايا واحد المفاجاة تكمل ليا غدا، دعيو معايا عافاكم. واحد المفاجاة باغا نهبطها معايا للمغرب، دعيو معايا الدريات ان شاء الله. والله تسنيتها اليوم وما وصلاتش. جي عندنا لمراكش. راه جاية عندي جوج اشهارات في مراكش، واحد ديال ال resto وواحد ديال واحد الهري. الله اعلم اختي غيمشيو ليهم قبل ما نوصل انا، ما نعرف واش هري. هو الصراحة ما قاليش مزيان، ما هو ماشي هري هري، ما عاد كيبيع واقيلا التلفازات ولا الثلاجات، شي حاجة كيبيعهم. غنمشي نلقى الاشارة طاروا بيهم، الله اعلم اختي. هو قال لي هري ديال الثلاجات، هري ديال الثلاجات. وال resto والله ما عرفت واش resto واش محلابه، وقيله محلابه. كحلتها. كملي لي كملي، ما تبقاوش تسولوني، الله يرحم لكم الوالدين. سلام. سلام بنتي، شحال عندك من عام؟ صوتك صغير. عندي 24. يلا هضري. بغيت غير نقول لك شنو الرأي ديال، شنو الحل في الراجل اللي راسو قاصح وعنيد بزاف. دابا انت عندك الراجل وعنيد وقاصح. ماشي انا، ماشي انا. ماشي انت. ماشي انا، هي اختي. واختك مالها ما عندهاش الفم؟ ما تقدرش تهضر. خافت تطلق. واه. راه ماشي هو اللي قاصح وعنيد، راه اختك اللي ما عندهاش الشخصية، مصيفطاك انت هي مكركباك دافعاك ليا. وي خافت تطلق منه. خافت تطلق. وسيري اختي تكمشي، سيري راه غطلقي اختك، سيري غطلقي اختك، سيري طلعيني عافاك. واحد عبد الرحمن ما عرفناه راجل ولا امراة، يوميا كيقول لي طلعيني عافاك، وانا كنتفاداه، وانا ما كنحمل كاع نبدا بالرجال. ما كنتفايلش نبدا بالرجال. يطلع شي واحد يقول لك حرشتيها، ها جمعت شطيطها، ها ها هادشي اللي بغيتي، ها مخلياني في اوت بوحدي، شهر 8 مدوزو بوحدي. ما كنتفايلش نبدا بالرجال. بقى عبد الرحمن تندوز جوج عيالات اللي الذكري مثلو حظ الانثيين ونطلعك. عبد الرحمن قيم دهينه مني، قيم دهين، خليني نطلع جوج عيالات عاد نطلعك. بالعكس اخالتي انت راه كتقول لهم ما يطلقوش، يا كاين اللي مخروع ما خدام لا ردام تيقول لك المراة مشات ليا. منين شربتي؟ يلا منين شربتي؟ منين شربنا؟ ما شربناش. هتقتل الولده على منين شربتي؟ منين شرب كاع؟ عندك كيسان ديال الذهب؟ خاده منين شربتي؟ قول لي منين شربتي؟ شرب من الخابيه. انا جامعه واحد الماليطه وجامعة واحد الصيكان، تقديت وندمت، والله تندمت. غادا بواحد الثقل غنعشر، غنبدا نخرج من غنبدا نعشر من ال bateau وانا جابده فيهم. شداني لشي عشر، انا عشر على شابان ناقص درهم على المغرب، ودايا معايا شابانات ناقصين درهم على المغرب. نعود نعشر انايا، نعود نعشر في الخزيرات، نبدا نعشر من الخزيرات ونبدا نجبد. اعطيني حقي يا وندمت لي تقديت، عندي الثقل. قال لي واش عندك الثقل؟ قلت له لا. قال لي 150 اورو نديك حتى القنيطره ونحطك حدا داركم. قلت له ما عنديش الثقل. قال لي شوفي وكان. قلت له ما عنديش الثقل. قال لي تعرضي لي حدا l'autoroute. قبيلة عيط لي، قبيلة عيط لي قال لي تعرضي لي حدا l'autoroute الصباح. قلت له لا ما نتعرضلكش حدا l'autoroute، انا راه داري راه مقابله مع ماكدونالد، جي حدا ماكدونالد هزني وزيد. علاش نتعرض لك انا حدا هنا طاكسي غيهز لي هذوك شابانات، ما عرفتي طاكسي غيهز لي هذوك شابانات. قلت له لا انا غير اجي 10 دقائق بيني وبين l'autoroute عاودي فيهم البيع. لا اللي دايهم cadeau للناس. قالت لي وحده كاتبه لي في التعاليق، زعما راه هي خاطره زعما وعميقه، قالت لي طيحتي الدل على المغرب، زعما انا عندي شاب يا الجيعانه. قالت لي يا الجيعانه طيحتي الدل على المغرب، انا دايا العملة الصعبة. قال لك غادا نطيح الدل على المغرب. قلت لها اختي باقي ما جاوبتهاش، وجدت لها بزاف ديال المعيار، وبكثرت ما وجدت لها المعيار دابا انا نعست قبيلة شوية وبديت كنتعاير معاها، وهو لاحظت لها فيديو. انا فقت من الناس بركت على l'aire conditionnado، درت الفيديو ديال l'aire acondicionado باش نعلمو لكم. مشاو ليا المعيار اللي تعلمتهم قبيلة، عاود نعس على جنب اليسار، عطيتها الطرحة ديال والله الدريات ملي كنكون ناعسه اقسم بالله شكون اللي كتوقع له بحالي. شتي ملي كنكون ناعسه انايا كنتقن المعاطيه، عا كنوض ما كنعقلش عليها، وكنبدا عاوتاني كنتخيل شي شطيح كنتقنو في النعاس، عا كنفيق ما كنعرفش نشطح. شكون اللي كيطرى ليها بحالي؟ التقليد عليكم. كتكون مثلا في مخها كتعرف تشطح وكتقن الشطيح، عا كتنوض ما كتعرفش تشطح. كتخيلي في عقلك راه كتعرفي تشطحي وكتعرفي تغني وكتعرفي، عا كتنوضي كتلقاي راسك ما كتعرفي حتى حاجة فيهم. حتى انا خالتي كنتقن الشطيح، كلنا خالتي صحابني غير انا اللي عندي الضمير شوية. كلنا خيالنا واسع، هذا راه ماشي الخيال واسع، هذا راه الخيال مفردك. كنكون ناعسه كنتخيل راسي كنتعاطى وربحتها في المعاطيه، عا كنوض. اما شي افكار كتجيني بالليل كنقول غدا ان شاء الله نديرو، لا كنوض الصباح كنقول ويلي على ندير هادشي، نخرج في ال journal. شي افكار كتجينا بالليل يا ربي تسمح ليا. انا شكيت بحال المخ ملي كنعسو بالليل بحال كيمشي علينا حتى كيرجع في الصباح. انا والله الا كنشك يا كيكون عيان المخ ما فيه ما يفكر، كيخليني نفكر غير بلادي. وقيلا بالليل المخ تيمشي لينا، كيمشي ولا تا هو كينعس. حيت هذوك الافكار اللي كتجيني ما شكيتش انايا المخ اللي كيفكر فيهم، كنفكر فيهم مع بوحدي بلا مخ. حيت كنوض في الصباح كنلقى راسي الشوهه، هذاك الشيء اللي فكرت فيه كله الشوهه. طلعيني يا خالتي مرحبا. سالفير حيدي compte privé باش نطلعك. السلام خالتي. السلامة بنتي آية. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله ربي يحفظك. ربي يخليك. انا خالتي بغيت غير نسولك الله يعطيك السر. واحد المرة كنت دابست انا وراجلي وكان خلا شي فلوس هنا في الدار. وزيتهم انا، مشيت غضبت وديتهم لدارنا. شي 1,060,000 بحال ما هكاك. وشداتهم ماما كشطاتهم. اقسم بالله كشطاتهم ماما. فاش قلت لها عطيني فلوس نردهم الراجل راه ماشي ديالو، قالت لي ما عطيتيني والو، ودابا هو غرق كريدي وما عرفتش شنو غندير، اقسم بالله. انت يا صاحبتي قال لك عطي الولاد اللي عنده الولاد وعطي الفلوس اللي عنده الفلوس. واش انت بداركم ما كيكسبوا تا درهم ودايه لهم مليون ونص تخلعيهم بيا؟ ودابا اش غندير اخالتي؟ عرفتي راه غرق كريدي وبغاو يخرجوه من الخدمه. ويلي ويلي ويلي، امك قالت لك ما عطيتينيش. نكراتني، قالت لي ما عطيتيني والو، يمشي في حاله. نكرات ولات كتعاير وكاع كتقول لك كذب عليا، وانا عاطيها الفلوس محسوبين، كذبت عليا انا وهو ما قديت نقول لها حتى شي حاجه. قبح الله الفقر، ولكن الامانه. اقسم بالله. الامانه دابا امك، شوفي شوفي، سمعي سمعي سمعي، ايه ايه. كيقول لي ايه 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 ايه، امك عندها نظره بعيده، قالت هاد خيتي غتبقى جاية غادا غضبانه، جاية غادا غضبانه، وغترد له الفلوس وغيبقاو فيا هنايا، حيت مرة اخرى ما غيخليكش تهزيهم، غديهم له غياخذهم غيجمعهم بلاصة اخرى. ها فين فكرت امك، اما هي ماشي من حقها تاخذ دوك الفلوس، واخا هي دابا راه في راسها كتقول من حقي. هاد الخانزه هادي راه غادي تمشي عند راجلها عاوتاني غيجري عليها، وهاد المرة غيهز فلوس وما يخليكش تهزيهم. شتي كيفاش كتفكر هي؟ وهي راه قالت لي خلي دوك الفلوس، قبل ما نقول لها عطيهم لي راني فرحت معاها، قالت لي خلي دوك الفلوس، راه الا مشيتي رجعتي راه ما غيبقاش يحط الفلوس في الدار، غيمشي يدير compte في البنكه وداك الشيء. قلت لها هو المشكل راه ماشي ديالو، ديال الخدمه، كون كانوا ديالو ماشي مشكل. ايوا صافي، منين قلت لها عطيني فلوس قالت لي ما عنديش، يمشي بحالو، بقات كتعاير فيه. ما ودابا تبغيش قطعت معاه تردهم له. اللغه. ما تبغيش تردهم له، غتقول لك راه بالعاني جاي يردك باش تردي دوك الفلوس. امك دابا فين مفكره؟ راه جاي يردك باش تردي ديك مليون ونص. هذه كتسمى هذه خيانة الامانه. وراه بقى فيها والشومه وعيب بزاف. وعار. غيبدا يعايرك بيها، غيبدا يعايرك بيها، غيقول لك امك مافيا، يعني حشومه وعيب. وراه بغيت نخرج نتعاون انا وياه، نخدم انا وياه، وخفت، ودابا انا حامله، خفت لا نمشي بغيت نخدم في الفريغو ما خليت ما، وخفت لا نمشي طاح ليا الدري ولا شي حاجه. هذه كتسمى الشفره، يعني هذه الشفره. انت ما درتي فيها ما يليق، انت في الاول ما كنتيش تهزي له رزقه، ها انت رجعتي دابا وتحاشمتي مع الراجل يقول لك امك شفاره. اقسم بالله خالتي الله يعمرها دار، انا منين دابا الثانوية بغيت نرد ليه ديك الدقة، راكي عارفه مع الوحم وداك الشيء. فهمتك، وانا فهمتك. كنشرب هذوك الفلوس. امك مافيا، اخر مرة كتخلي عندها شي حاجه، هذه دازت لان غدوز كما بغات تكون غدوز. اياكي مرة اخرى تمشي تغضبي عند امك وتهزي شي حاجة للراجل، حشومه وعيب وعار. حشمتك معاه اخر مرة كديريها، واخا تمشي تغضبي مثلا عافاك خالتي طلعي فلانه، فهمتيني يا بنتي؟ اخر مرة كتهزي الفلوس للراجل. كاينين شي امهات يا ربي تسمح لينا تحاشمك مع الراجل، ها هو دابا يقول امك مافيا، حشومه وعيب وعار. خالتو انا من بني ملال طلعيني، شنو زعما بني ملال عندك الحصانة ولا عندك الحضانة؟ شنو زعما انا من زعما مثلث الرعب هضره ولا؟ علاش خالتي الدريسيه تقولي انا من بني ملال طلعيني، مالك زعما عندك الحصانة؟ لا حيت عزيزين عليكم مالين بني ملال، داكشي علاش. ويلي غتجبد لي المشاكل مع الناس. انا اختي عزيز عليا عزيز العالم عليك كامل. المغرب كامل، ولكن بني ملال عزيزين عليك. اييه يلاه بغيت زيد. نسلم عليك كبيضه صافي. ناري كبيده وحبيبه، قالت لي امي كاع اللي يقول لك حبيبه وكبيده جمعي الوقفة. لا لا ما تخافيش والله، الا جيتي لبني ملال مرحبا بك. الله يخليك. عرفتي شحال الناس ديال بني ملال عارضيني؟ والله الا مرحبا بك. عرفتي وغادي تجي دابا كاين الاحتفال ديال عيد العرش، عرفتي ما نعاودش لك. بناتي انا غدا مسافرة ما نحضرش العيد العرش. كاين عيد العرش في المغرب؟ كاين نهار الخميس يمكن، ياك البنات نهار الخميس. انا عارفه الخميس كان هنايا، كنت غنمشي للقنصليه. ايوا راه نهار الخميس. عرفتي شنو دابا بني ملال دايرين لهم داكشي ديال احيدوس والشطيح والتبوريضه، عرفتي داكشي واعر وحق الله. كتبي غير الكرنفال ديال بني ملال ودخلي شوفي، عرفتي وقنيطره واعر، ما كيديروش واعر، لينا حنا واعر. حقنا، ما غيديروش لنا حقنا. انا الصراحة عرفت غير بني ملال ضروري تيكون في المغرب كامل. حنا ملي كنا صغار كان عيد العرش في 3 مارس، كنا كنمشي وكنوجدوا له الكساوي واللبس وكنمشيو. كاين في تطوان وفي قنيطره والو. لا راه تيكونوا في المغرب كامل اخالتي الدريسيه. غنقلب في المغرب كامل كيديروا احتفالات. غنقلب على قنيطره فين ما كان غنمشي له. ايوا توصلي على خير. الله يسهل عليك، شكرا جزيلا الحبيبة ديالي. ربي يخليك. خالتي عافاك، انا كنطلعكم. كاين في قنيطره، نقلب عليه اختي فين ما كان نمشي. نعاود ديك الايام اللي كنا صغار كدينا امي الله يرحمها العيد العرش. ويلي ويلي ويلي، داك العيد العرش كتكون فيه الفوضى كنا كنتسناو من العام. السلام عليكم. سلام. راجل ولا مرأة؟ راجل. ما عرفتش علاش بقيت هكا. دايرين في مولاي بوسلهام خالتي، نمشي له ولا كان في مولاي بوسلهام؟ كاين اخو زهر والصنهاجي، فين كاينين؟ في قنيطره، نمشي ليهم انا. الا عيد العرش في مكان نتبعو، نرجع الايام. عليكم. عليكم السلام. كتسمعيني خالتي؟ اييه، الا دويتي غنسمعوك. كنطلعو كيعاود. مرحبا. شكرا حيت بدا يا بنتي. طلعت داك النهار، طلعتي داك النهار. دريات اللي طلعت داك النهار بلا ما تطلع دابا. سالفير السلام عليكم. سالفير. ça va بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله ولدي. قلتي كلشي لي واحد مزيان؟ السؤال، قلتي لي واحد السؤال، نجاوبك ولا لا؟ قلت لك علاش قلتي كطلعي هذوك وما كطلعيش لا لا، انا شكيت فيك كتهضر بشوية، قلت هذاك ما باغي يخسر الهضرة، فاهمني ولا لا صالبير؟ لا لا، حاشا شنو نخسر الهضرة. اما تقول لي علاش كطلعي كمال الباشا وعلاش كطلعي ماروكينو، هادوك تيك توكورين معروفين، انا ضامنه هما غيخسروش الهضرة لان حفاظا على ال compte ديالهم. انت يا بقيتي ساكت واحد دقيقة، من حقي نشك ولا لا؟ من حقك، من حقك. هو ماشي من حقك تقول لي علاش كطلعي فلان، و en plus de tout ça هذا ال compte ديالي نطلع اللي بغيت، فاهمني يا صالفير ولا لا؟ انا غير بقيت شاكه حيت بقيتي ساكت، بقيت شاكه صالفير. قلت لك حيت ما قلتي ما كطلعيش رجال، قلت لك كطلعي هذوك. لا هادشي علاش. كطلع رجال، non non، بقيتي ساكت شوية بقيت شاكه، فهمتي؟ لا بغيت نقول لك تبارك الله عليك، كلك طاقة ايجابية وكتضحكينا وكتنشطينا. الله يخليك وجهي صحيحتك لينا. اولدي، الله يخليك صحيحتك. من حقي نشك. من حقك، من حقك، من حقك. بقيتي ساكت كنقول عندك شي واحد يرمي شي هضره ماشي عليا انا، غير على كيبقى داكشي مسجل في اليوتيوب حشومه، فهمتي كيفاش؟ لا لا، علاش نخسروا الهضرة؟ علاش؟ non، non، انت non، كديري non، شي حاجة non. تخسر الهضرة، ما بالعكس. لا وليدي، لا وليدي حبيبي، كاينين شي وحدين كيطلعوا بالعاني غير باش يطيحوا ال live، كاينين اولدي، كاينين. يو مرحبا بك في بلادك. راه بغيت نقول غير عيد العرش راه محتفلين به في المغرب كاملين، محتفلين بسيدنا في المناطق كاملين، يعني في اي بلاصة مشيتي غتلقى. منين انت في المغرب اولدي؟ انا في الدار البيضاء في كازابلانكا. تحية كبيرة، انا جاية عندكم ان شاء الله باذن الله تعالى. مرحبا بك، مرحبا ربي بك. يحفظك، الله يخلي لك صحتك، وتحية الناس ديال الدار البيضاء. تحية، وتنتم تحية الناس قنيطره. انت قلتي لنا بنت عين الشق وهكا وهكا. لا خوتي الكبار اللي تزادوا في عين الشق. ايوا كون بغيت بقيتي في عين الشق، انا كاين في عين الشق قريبه لينا. ايوا انا كندير العين الشق انايا هذيك الساعة مازال ما مزيوداش. مرحبا بك، تبارك الله الله يخليك عليك. صحتك اولدي. تبارك الله عليك، الله يحفظك. شكرا جزيلا. انت شكرا. الدريات ما تبقاوش تقولوا لي علاش هبطتي فلان، انا شكيت ملي كان حابس وكيهضر وما عرفتو لا مرا لا راجل، بقيت شاكه ومن حقي. تحية للقيف، الله يكبر بك. من حقي ولا لا؟ من حقي نخاف شي واحد يخسر الهضرة ولا لا؟ كتبوا لي ولا لا، من حقي ولا لا؟ حيت هضر ما عرفتو لا راجل لا مرا، بقيت شاكه في الصوت ديالو، كنقول واش هذا راجل واش مرا، واش دايرها بالعاني. من حقي. ما تجيش انت تكتب لي وحده علاش هبطيه وانت القناة ديالك، راه انت كون كنتي قاعدة هنا في خبرك اللي كيكون قاعد هنا راه كيشوف شي حوايج والله ما كتشوفوهم نتوما، انت كتشوفيهم بواحد النظرة بحال زعما انا تعديت عليه ولا non non non. انا غير pour éviter les problèmes و les mots vulgaires، ما كنحملش شي واحد يطلع ويخسر الهضرة، ما كيعجبنيش الحال. السلام عليكم. حفيظة non؟ حفصة خالتي الدريسيه. مرحبا الغزالة ديالي. كي دايرة خالتي؟ لاباس عليك؟ صحة الحمد بخير؟ لله، ربي يحفظك. بارك الله فيك خالتي الدريسيه. مرحبا. خالتي دابا انا ماشي عندي مشكل ولا شي حاجة، بغيت غير النصيحة ديالك، حيت انا الصراحة عندي 28 عام، متزوجة في اسبانيا. بلاتي حفصه، خالتي، الثقة راه جريمة لا يغفر عليها القانون، ورانا اكبر مجرمه في المغرب، رانا تقت في العالم كامل. راه عاد طورت على شرفي وباقا كنتقولب. الا كانت الثقة اكبر جريمه، انا اكبر مجرمه في المغرب. انا تقت في العالم كامل وباقا دابا على شرفي كنتيق، وعلى شرفي دارت بيا، وعلى شرفي باقا كدار بيا. اقسم بالله واخا كنقولوا تعلمنا، والله العظيم الا باقيين كنتيقوا بالناس. واخا كنقولوا لا انا ما بقيتش كنتيق، والله تا كنتيقوا، والله تا كنتيقوا، انا والله تا كنتيقوا، باقيين كنتيقوا. واخا كنتقرصوا كنتقرصوا كنتقرصوا، والله ما كنتعلموا. انا ديما كنقول لاختي: لا لا اختي، انا تعلمت، والله ما ديرها بيا شي وحده. وانا عا مؤخرا دارت بيا، عا مؤخرا ودارت بيا. اللي كندير راسي راه كنطير مع الطيور وكنعطي النصائح، وفي خبارك انا كنعطي النصائح وانا اكبر وحده كنتقولب. اقسم بالله. قالت لك اكبر جريمة خالتي هي الثقه. راه كنتيقوا كنتيقوا، باقيين كنتيقوا، اقسم بالله. واخا كنقولوا تقرصنا لا تطورنا، والله ما كنتبدلوا، ما كنتبدلوش. قال لك الطبع كيغلب التطبع، والله ما كنتبدلوا. عا كيضحكوا لينا الناس، كيديونا كاملين. انا بعدا عا كيضحكوا ليا عباد الله، صافي. انا غير كيضحكوا ليا الناس، صافي، كيديوني فين ما بغاو. كنقول يا مساكين كيحماقوا عليا، ويلي كيبغيوني مساكين. واخا كنقولوا تعلمنا وكنخرجوا عينينا وكنبداو نحطوا الشعارات الخاويه، والله حتى كنتيقوا. السلام عليكم. مرحبا بنتي. خالتي الدريسيه، لاباس عليك؟ الحمد لله، ربي يحفظك. كي دايرة صحيحتك؟ الحمد لله. بلاتي غير نخرج معاك، كنت في الخدمه، غير نخرج من حداهم. خالتي الدريسيه، انا ما غاديش نعاود لك على قصتي في الزواج وكيفاش طلقت وداكشي. بغيت غير نستشر معاك في واحد الحاجه. مرحبا. لا ربما تكون عندك شي درايه. بدا يا بنتي. انا يا دابا حاليا تنقلب مثلا على contrat باش نمشي لاوروبا، اسبانيا، ايطاليا وهذا الشيء. فاش كنلقى اول حاجة كيطلبوا مثلا هي تسبيق 2 المليون، ما كاينش. بنتي بنتي، الله يرحم لك الوالدين بنتي، انا ما عنديش الحق نهضر في هذا الشيء الهجرة. عندك شي مشكل عائلي مرحبا. شكرا جزيلا الغزالة ديالي، الله يرحم لكم الوالدين. داكشي ديال ال contrat، انا خالتي بغيت نعطي 2 المليون 3، هادشي يعاقب عليه القانون. انا ما كنهضرش الدريات في هادشي ديال الكونطرادات وهادشي، ما كيعجبنيش الحال. ميمي مرحبا بك الغزالة ديالي، مرحبا. لا 16 بنتي، لا ميمي ميمي، ماشي من حقي نطلع دريه عندها 16 عام باقا قاصر. زعما استشفق بنتي. لا، دريات اللي قاصر ما تطلعش عندي، ضد القانون. طلع شي دريه قاصر وتهضر على باها ولا امها، يقدر باها من غدا عنده الحق يدعيني ولا امها. الله يرحم لكم، اللي قاصرة ما تطلعش، من غدا باها عنده الحق يمشي يدعيني يقول لي طلعتي بنتي قاصرة كتهضر. الله يرحم لكم الوالدين. البنت القاصر لا، القواصر لا، القاصرات لا، القاصرات يعاقب القانون. ما عنديش الحق نطلع بنت قاصرة، من حقها باها غدا ولا بعدو يعيط ليا يقول لي طلعتي بنتي قاصرة وبدات كتهضر، من حقه. الكواسر القاصرات. السلام عليكم. عليكم السلام. دايرة خالتي الدريسيه، لاباس عليك؟ مرحبا بنتي، بداي. طلعنا نسلم عليك. مرحبا. الدريات اللي عندها شي مشكل طلع، الله يرحم لكم الوالدين. اللي عندها شي مشكل طلع، اللي عندها شي مشكل ما كايناش طلعت نسلم عليك. السلام عليكم. عليكم السلام. سلام خالتي الدريسيه، لاباس عليك؟ درتي مزيان؟ الحمد لله، ربي يحفظك يا بنتي. عافاك، انا بغيت نعاود لك، عندي مشكل وعند راجلي تا هو مشكل، بغيت نعاود لك جوج ديال المشاكل. مرحبا. انا فين كنت، انا عندي 21 عام مزوجه، فين كنت عندي 17 عام كنت عرفت مع هاد السيد. منين تعرفت معاه، كنت عرفت معاه هذيك الساعة كنت في الباك ديالي. منين دوزت، كنت كندوز الباك، كانت داك النهار فين كندوز الباك شفتني مع واحد السيدة، كنا غير واقفين. وكانت جات عند الوالدة ديالي وقالت لها هو كان كيقرا ولا كان كبر ها شنو منك؟ هو كان كيقرا ولا لا كبر هو منك؟ كبر، لا هو كبر مني، هو عنده location ديال طوموبيلات وتيكري طوموبيلات. ومشات عند، كانت مشات معايا نيت، مشات عند الوالدة ديالي قالت لها راه بنتك، قالت لها، ما قالت لهاش داكشي اللي شافت، قالت لها راه بنتك شفتها مع داك، شفتها مع واحد خينا، اشتو كيقيس فيها كيدير فيها، فهمتي. دخلت عندي الوالدة ديالي، كانت ديك النهارات كانت انا مازال كندوز الباك ديالي، دخلت عندي الوالدة ديالي صرفقاتني. المهم صافي قلت لها انا راه ما كاينش داكشي، راه بصح انا كنت مع الدري ولكن ما كاينش داكشي اللي قالت لي كتخيتي، هادشي راه غير زادت عليك. صافي مشيت انا كملت الباك ديالي، ساليت الباك داز، المهم صافي تنسى الموضوع، صافي اصلا الجيران جاو من جهتي، قالت لها، قالوا لها الجيران راه هاد البنت راه ما ديرش هادشي، راه حنا عارفين بنتك، حنا عارفين هادشي. داز مده، مشيت انا خويت المدينه، مشيت كنقرا في مدينة اخرى. المهم الدري كان تيقول لي الزواج الزواج، انا بغيت نتزوج بيك بغيت نتزوج بيك. انا فين جيت كنقول لماما راه بغى يتزوج بيا، ما بغى يتزوج بيا، كتقول لك لا هذاك هو اللي ما يجيش عندي للدار، انا ما عندي ما ندير به، هذاك راه شمكار. والسيد راه ماشي شمكار، السيد كيكمل كارو، هي قالت لي كيكمل كارو صافي شمكار، فهمتي. انا مشيت تنقرا صافي هذاك العام، انا ما صافي كنت مشيت تنقرا في مدينة بعيدة بعيدة على دارنا، مشيت 8 السوايع والجو فيها خايب، واصلا صافي وهي اصلا براسها بدات كتقول لي كون غير رجعتي حدايا، كون غير درتي، وكتبدا تبكي على الناس راه بنتي بعدات عليا، لا وا درتي. انا لاشيت داك العام ما كملتش العام، رجعت بحالي لمدينتي في نص العام، مع كان عندي باك مازال جديد، كان عندي انني العام الاخر مازال غادي نعاود ندفع. صافي رجعت، منين رجعت لمدينتي انا مازال contact عندي مع الدري، مازال عندي معاه contact، هضره تنتهضروا. جا من بعد هو فين رجعت لمدينتي قال لك حنا ما يمكنش نبقى انا بحال هكا يبقى نهضر معاك انت انا وياك في نفس المدينة، راه خاص تكون بيناتنا شي حاجة اللي هي officielle، فهمتي. صافي قلت له انا تنقول له صبر صبر عليا صبر عليا بلاتي شوية، صبر عليا بلاتي غير نكمل قرايتي انا حيت انا عارفه هي ما بغاتوش، فهمتي. هي كتبدا كتنوض غير حدا تنوض ليا كتبدا تنوض تغوت لا وانا كذا وانت خاصك ديري وخاصك تفعلي وخاصك هي طمعه فيا انا نجهز كلشي ليها، كيكتب لك اختصري، فهمتي. واخا نختصر خالتي. منين دازت من بعد، المهم دازت واحد المدة انا نيت قريت وليت في واحد المدرسة غير هي نيت في نفس المدينة. منين داز جات مع واحد الوقيته كنت انا وداك الدري كنا تلاقينا غير واقفين عادي في الشارع وسط الحي، شافني واحد خالي مشى عندها قال لي راه شفت بنتك واقفة الوقفة ديال هذوك اللي كيديروا داك الشيء نط، قال لي نط هي جرات عليا واقفة الوقفة ديال الفسيديات الفاسدات. اي نط هي جات عندي نتفادني جرات عليا من الدار. انا تنقول لها راه ما كاين والو، راه ما طرا حتى شي حاجة، انا راه ما كنتش واقفة داك الشيء. هي جرات عليا من الدار، جرات عليا جات عليا كانت الشتا وجرات عليا قطعات عليا البيجامه خرجتني من الدار. منين خرجتني مشيت جلست عند جده، جلست عند جداتي دازت واحد 3 ايام، صبحات عليا بعدا الغد مع الصباح، جات عندي فيقاتني مع 8 الصباح كتنتف فيا، نوضاتني بنتي قالت لي خاصها تمشي للطبيب، انا خاصني نشوف هاد خيتي وشنو دار ليها هاد خينا، وانا ديك الساعة عندي 18 عام. انا قلت ليها شوفي راه الا مشينا توصلنا للطبيب ما تعاودي تعرفيني ما نعاود نعرفك. وإلا كنتي تايقه في راسك ما دايرة والو نمشي للطبيب معاك. مشيت معاها قالت لي قال انت كتكذبي عليا كتكذبي عليا، بغيتي ما بغيتيش باش ما نديكش. قلت لها صافي زيدي يلاه نمشي، وبغات تمشي داتني عند واحد ال gynéco راجل، قلت لها انا ما يقلبنيش راجل، انا ما نتحطش في داك ال situation ديال الراجل. داتني عند واحد الطبيبة اخرى قلباتني، قالت لها مال هاد البنت، هاد البنت ما عندها حتى شي حاجة، هاد البنت عادية. بقات كتشرح ليها بدات كتشرح ليها شنو غادي يكون من بعد. المهم رجعت دازت تقريبا شي 15 يوم، كانت مع ديك الوقيته ديال les examens، رجعت لدارنا. منين رجعت لدارنا صافي ولات هي كل مرة كتقول لي انا تنقول لها راه صافي راه تفاقت معاها، راه انا ما كايناش مع داك السيد، وكنحذر فيها تنقول لها حتى في ديك الوقيته فين بغات تديني الطبيب تنقول لها عافاك الله يعطيك الستر انا نمشي نهضر معاه يجي راه هو باغي يتزوج بيا، كتقول لك لا، تتهزو بالشمكار وتحطو بالشمكار. المهم دازت من بعد دازت. انت من الخميسات؟ لا انا ماشي من الخميسات، ولكن كتهضري ولكن أنا اللهجة شلحة. ديالنا. كتهضري اللهجة ديالنا حيت حنا كنهضروا بحال هكا. المهم خالتي قلت لك المهم دازت. المهم قريت انا العام الاول، العام الثاني صافي السيدة انا كملت فين كملت 21 عام، ولات هي كتعايرني انا بلي انا خارجه الطريق، ولات كتقول لك خرجت صافي خرجت من داكشي د la mutuelle. ديك 6000 ريال اللي كتخلص عليا خرجت من عندها، ولات كتهزني بالباترونه وتحطني بالباترونه. ياك داتك ولقاتك باقا كيم باقا. داتني ولقاتني، ولات كتقول لي شنو راه بدرك، خرجي تخدمي، راه بدرك كبر من بدر باك. راه البنات كيباتوا يديروا حتى الصباح وكيجيو على الصباح وكيصيروا على والديهم. كيفاش كيباتوا حتى الصباح؟ زعما تيباتوا يفسدوا ويديروا. قالت لك حيتاش انا غليظه، فهمتي، انا غليظة وعندي la face وداكشي، كتقول لك شنو كديري بداكشي اللي مربيه؟ راه البنات كيباتوا يفسدوا حتى الصباح وكيجيو يصيروا على والديهم. صافي وليت لدرجة وليت انا كنجلس مع با واختي في الطبلة وداكشي، وهي كاملين كتقطع ليهم الخبز وانا كتلح ليا الخبز كي الكلبة، فهمتي. وصافي بدا صافي انا داكشي عييت منه. كل مرة ما عجبكش، عجبك الحال ما عجبكش الحال خرجي عليا، عجبك الحال ما عجبكش الحال خرجي عليا، كل مرة كل مرة. وهي هادشي. رانيا واخده الباك ولا niveau bac؟ واخده الباك؟ لا، انا واخده الباك وعندي bac plus 2. Non، غير على الباك كنهضروا، ما غير على الباك. واخده الباك؟ واه، واخده الباك. دفعي فوزي ال câblage وسيري تخدمي معززه مكرمه. انا كنعرف بنات جيراننا. انا راه بقى ليا عام شي، انا دابا راه العام الاخر ديالي باش انني نتخرج، صافي غادي نتخرج، فهمتي، غنتخرج sage-femme وديال l'état ماشي زعما privé. وكدير ليا هكا. صافي انا شفت حتى عييت، نضت مشيت عند داك الولد قلت له خويا اجي نمشيو نتزوجوا، انا امي كل مرة كتجري عليا من الدار. جيت خرجت مشيت زوبت، كانت جات مع ديك الوقيته اللي العدولات ما كاينينش، ما خدامين دايرين اضراب. بقيت جمعت الاوراق، بقيت واخا هكا كنمشي stage، واخا هكا كنمشي نقرا، واخا كنرجع للدار بالدرع، وتمشي عنده كيقول لي سيري رجعي لداركم، راه ما كاينش اللي يقبل عليك من غير داركم. كنمشي عنده تيقول لك انا راه ما كاينش اللي يقبل عليك من غير داركم، سيري رجعي لداركم. وكنرجع لدارنا. صافي داز، صافي تتكاتبنا. انا جيت خويت المدينة مشيت، هو صافي جا معايا دار ليا. من بعد دابا انا دارنا مقاطعيني على هادشي، ما خلات ما قالت فيا، ما خلات ما عايرات فيا، كتقول كل مرة تهز التليفون. بنتي دابا واش تزوج بيك ولا لا؟ لا، تزوج بيا. دابا مجوجه؟ اه. وكتكملي قرايتك على sage-femme؟ لا، ما كملتهاش حيت راه بدلت المدينه، ولكن مازال حاطه الباك ديالي، ممكن العام الاخر نكمل. برافو عليك. دابا شنو المشكل اللي عندك؟ ياك تزوجتي بالانسان اللي كنتي كتحبيه وباغيه لقلبك، شنو هو السؤال؟ المشكل ديالي هو ان هاد السيدة ما قالتنيش، كتمشي عند الناس كتبدا تعاير فيا، ما خلاتش ليها. ودابا كدير رانيا غير بشوية غير. كتقول لي دابا التلابيك ديال الباترونات. رانيا غير بشوية غير بشويه. ياك دابا تزوجتي وبعدتي من ديك المدينة اللي انت فيها؟ ودابا هو خدمته كاينه في ديك المدينه، تيقول لك انا خاصني نرجع لمدينتي، انا ما يمكنش. هي كتحلف كتقول لك راه غير تباني عندي، راه والله والله ما ندوزك، والله تباني عندي تندير لك تنفعل لك تندير لك. شوفي شوفي شوفي. كتغوت. انت كتسمي مراة مزوجه وكطيعي الزوج الكريم، وهو خدام في ديك المدينه، غترجعي معاه لديك المدينه، سمعاني ولا لا؟ وإلا كان ولد الناس حملي، ماشي عيب، وولدي معاه باش تسدي لها فمها. وهو راه ولدنا. هي كتقول لهم وكتمشي عند الناس دابا كتقول لهم والله الا كملات معاه كذا، والله الا دارت معاه كذا، والله. ابنتي بشويه، ما دابا ما سوقناش حنا في الناس، ما تجيبيش ليا قال قول قيل كتقول ما كتقول. شنو كتعيشي انت؟ مرتاحة مع داك الانسان؟ ضربتي معاه كاغيطك؟ انا مرتاحة صراحه، الله انا مرتاحه. رانيا عافاك ما تقاطعينيش، راه سولتيني انا كنجاوبك. حاولي ما امكن العام الجاي رجعي تقراي، ما تسمحيش بقرايتك، لان الراجل ما كنعولوش عليه 100%. هذا الراجل يقدر un de ces jours ينوض يقول لك يا الخانزه يا الفعله يا التركة جيتي لصقتي فيا، محق الوالديك فيك. هاد الهضرة تسنايها واحد النهار غيقولها لك. عقلي وانا كنقولها لك، الا ما كانش دابا، حيت دابا باقي باضات جديد، واحد النهار غيقول لك لو كان فيك الفايدة باك اللي وكلك الخبز ورباك وضربتي فيه، وما تقوليش له راه امي كانت كتقول لي نوضي تفسدي. هادشي كله غيعايرك به واحد النهار. هو راه سمع les audios، راه هو براسو زات عنده les audios كتعاير فيه. انا هو براسو ما خلاتش لك. رانيا جاوبتك ولا لا؟ جاوبتك ولا لا؟ واه جاوبتيني اه. بعدي من ديك قال قول قيل قيل. انت مرت الراجل، حفظي في الدار الا عندك تحفظي، عيطي على دوك البنات اللي داروا العام الاخر في sage-femme، وكملي قرايتك وتحزمي بالدبلوم باش غدا ولا بعدو خوابيك ولا جرى عليك تلقاي الدبلوم تحت منك. شكرا جزيلا رانيا، الله يسهل عليك بنتي. شكرا بزاف. ممكن نعاود لك على l'histoire ديال راجلي؟ تا هو عنده histoire، انت فيك شلا histoires، راه بحق امك فيك. سمحي لي بزاف. منين انت؟ منين المعازيز ولا راسي ضرني؟ انت من جهتنا؟ انا جيتني تقريبا من جيت القباب كروش بني ملال خنافره، فهمتي؟ جيت خنيفره خميسات. من اللهجة ديالك ديال الخنيفريات، كملي. هذا الراجل اللي انا مزوجه به هو عنده location ديال طوموبيلات، تيكري طوموبيلات. كان هو شريك هو وخوه دايرين ديك، كان هو في برا، كان عند 9 سنين هو في برا، 9 سنين هو في اوكرانيا، عاد دخل المغرب. منين دخل المغرب كان هو تيقرا تما la pharmacie. منين دخل المغرب هو ما عجبوش داك ال domaine ديال la pharmacie وداك الشيء، هو ما عجبوش داك الشيء، مشى حل ديك location. منين حل ديك location تشارك فيها هو وخوه. المهم عنده هو واحد الام ديالو هي الا بحال تقول لي الرضا بالفلوس، تبقى عليك حبيبي خويا حبيبي خويا، تتدي لك الفلوس، فهمتي؟ الا شافت عندك الفلوس وما عطيتيهاش الفلوس بحال كتقرط، هي خاصك ضروري تسوس ليها. صافي بقات عليه، بقات تتبقى عليه حبيبي خويا، كيعطيها الفلوس. بقى شرا واحد الارض، بنا واحد الفيلا، تعاونت معاه هي شي شويه، هي حتى هي موظفه، بنا ليها كتبوها عليها بسميتها. ناضوا له دابا حاليا ناضوا له شي مشاكل في خدمته، ديك location ديالو بدا كي بحال صافي ناضوا له مشاكل. قالت له هي غير نوض بيع location، بيع شي طوموبيلات ودير وفعل. وهو صافي بدا كيسمع ليها الهضره، بدا تيبيع. منين بدا كيبيع صافي منين سالا وهي تقول له شوف دابا ما تسال، سير بحالك، خرج عليا، انا ما تسال والو، فهمتي؟ حيت شتا وقيته فين تزوجت انا وهي تا هو كانوا عنده مشاكل. ودابا هاد الام ديالو راه حاجة وعارفه زعما بينه وبين الله، ولكن واكلاه في رزقه، واكلاه دات له الناس. كان هو من داك النوع اللي كيوفر الفلوس في الذهب، كيشري الذهب وكيحطو، كيقول لها هاكي تزيني بيه، لبسيه، ديري، نهار نحتاجو انا رديه ليا، فهمتي؟ هي صافي من عطاها داك الشيء ربات عليه الكبده. الام ربات الكبده على الذهب ديال ولدها وعلى من ربات الكبده على الفلوس، ربات. قال لها دابا نوضي غير عطيني دابا انا ديك الارض، انا ديك الفيلا اللي طلعت انا بغيت دابا نبيعها، بغيت نطلع ال projet ديالي، بغيت نقضو، انتي بقيتي عليا بيع بيع. هي ما بغاتش، هي قالت له لا ما تساش، انا هو اللي صرفت عليك، اللي مشيتي لاوكرانيا انا درت لك وفعلت لك، انا هذاك الشيء ديالي، ما حتى واحد ما ضربك على يديك باش تكتب ليا. هي. ودابا هو والديه بجوج مطلقين، فهمتي؟ هو با بحال با ساكن في السفلي، مو ساكنة في الفوقي، هو ساكن في ديك ال deuxième étage، كان مجهز تمايا فين كان في اوكرانيا بنا جهز. دابا هي خرجت مسخوطه من دارهم، حالفه تسخط الراجل. كان عايش هاني، عنده location de voitures، كيكمي في راس الدرب، واقف حدا poteau، قلعت له الكارو، قلعت له ال poteau ورجعت مسخوط مع امو، دار faillite. ها هي مسخوطه دخلت عليه بكعبها كحل. كملي، دابا ضروري خصها ترجعو مسخوطه. لا كان عندهم مشاكل، لا لا والله ما كاين واحد الهضره، كان عندهم مشاكل من قبل ما نجي انا، كان عندهم مشاكل مع امو، كان مقاطعه شي شهرين قبل ما نتزوجوا. دابا هو تيقول لك انا شنو غادي ندير مع هاد السيدة اللي كلاتني دابا؟ منين كيقول لخو نوض زعما باش ندعيوها، واش نقول له لا؟ قالت ما عرفت ما ندير مع هاد السيدة اللي هي امها. دابا قالت لك راجلها كيقول لها ما عرفت ما ندير مع هاد السيدة اللي كلاتني شي واكل شي. قتلونا هاد المات، قتلونا هاد المات. قتلونا. انت ساهله، 17 عام وكتقنتي حدا بوطويات، شهمتي امك، يحسن عوال مهمتك مسكينه. يعني راه ما يعاودوا على كاين اللي راه ما يعاودوا على كاين اللي راه ما يعاودوا على كاين اللي شهمتي امك. تعاود لي تكملي قرايتك، قعدتي كتلالي وتشالي، كتلالي وتشالي، كتلالي وتشالي، حسن عوان. ما خلاتنيش خالتي الدريسيه، هي اللي كل مرة تجري عليا، انا كرهت. ديال امي الله يرحمها معانا محروقة من رجلي. انا كانت عندي 5 سنين الدريات، حليت رجلي على المجمر، هو الفاخره تخشات ليا في الرجل ديالي، الفاخره تخشات ليا في الرجل وبديت كنغوت. امي الله يرحمها صحابها كيضربني خويا، بقات كدير لنا كتصلي وكدير لنا مسالة ديك هاتت، لقات لي الرجل ديالي كاملة دابت في الحريق. ايوا تا كبرت قلت لها امي كاع ما عندك لاجر فيا. قالت لي علاه؟ قلت لها تحرقت. قالت لي انت كطيري مع الطيور وانا اش غندير لك؟ قلت لها امي انت كاع ما عندك لاجر فيا، ما حضرتينيش الصغر، الفاخره كلات لي الرجل. قالت لي انت كطيري مع الطيور وانا شنو غندير لك؟ سمعتيني يا بنتي؟ اه سمعتك خالتي الدريسيه. رجعي باللور، رجعي باللور، خليه الدري مع امو. كان هو وامو مزيانين، شاري ليها الذهب حطو عندها، عطي ربي من نعيمو. اقسم بالله الشم مسخوط ما تشديش طريقه. صقعت ليا مو مسخوطه، عقوبها كحل، دخلت عليه ولا مسخوط، بغا الذهب اللي كان عاطي لمو، قالت لك ربات عليه الكبده. هذا الذهب اللي عند امو، قالت لك راه كنسلفو لمو، دابا بغات امو، هو بغى الذهب اللي عند امو كنسلفو لو ربات عليه الكبده، راه انت اللي ربيتي عليه الكبده الكبيده، باغا الذهب اللي عند امو، قالت له جيب الذهب. بدات تلالي وتشالي تلالي وتشالي تدخلت عليه. دابا قالت لك خالتي بغيت غنعرف هاد السيدة اش باغا منه. هاد السيدة راه مو، قالت لك بغيت غنعرف دابا هاد السيدة اش بغات من راجلي، راه مو الكبيده مو. غنشوف شنو سميتك انا دابا شنو هاد السمية هادي؟ السلام عليكم خالتي الدريسيه. كاتب انا سبك، كاتب انا سبيكه. ها انا سبيكه. جاتني بحال بغيت نسبك. لا لا حشومه، راك بحال الوالد. على شحال عندك باش نكون انا امك؟ واحد 29 بارك. قد ولدي قد ولدي، صحابني على صوتك بحال الكاطور، صحابني عندك 40. الله يخليهم لك. الله يخلي لك صحيحتك. عندي واحد هو المشكل. كاتب سميتو انسبك، قولي هو سميتو انس بك. لا انس بخاري. البخاري كاع ما كاملة كاتبين عبوك. اي بيك هاي اختصرناها بزاف. انا وليدي حبيبي. الله يحفظك. بغيت نسقسك، انا عندي واحد المشكل وجبرتني واقف، يا اما غنكمل يا اما غنوقف. مرحبا. وبغيت نستشار معاك حيت راه كنشوفك بحال الوالدة، وانا هادشي هذا ما قدرتش نشاركو مع الوالدة. غير ما تعاودش هذيك الوالدة بزاف، راه صوتك كيبان شارف. واخا ماشي مشكل. يا قولي يا خالته. واخا خالتي، انا جبرتني مع واحد البنت هذه واحد 6 سنين وباش طلعت من اوروبا هذه واحد عامين، وقبل ما نطلع اتفقنا زعما صافي، يعني مني غنطلع مني غنايق الامور ديالي والوريقات ديالي غنهود ونتزوجوا ان شاء الله. ولكن مني طلعت من هنا لاوروبا البنت تبدلت عليا 180 درجه، بحال اللي ما بقيتش كنعرفها مرة، فهمتي؟ بحال انت اللي تبدلتي ولا هي؟ لا هي، انا باقي على حسب l'objectif ديالي اللي بغيت نعملو معاها، ولكن هي تبدلت عليا. يعني حتى اللباس بحال غنقول لك من ناحية ديال اللباس كانت كتلبس معايا معوض، نهار اللي كتبغي مثلا تسكسف ولا شي حاجة ولا تلبس قصير كتخرج معايا. كنقول لها ولكن انت ملي كنتي معاها كانت عندك 16 عام ولا 18 ولا شنو؟ لا كانت في عمري شي 24 هيداك. شي 24 وهي؟ هي تا هي قدي 24. ايه. وصافي ودابا بحال غنقول لك تبدلات، رجعت فهمتي، يعني ما كتحترمني لا في اللباس، ما كتحترمني لا في الدخول لا في الخروج لا في حتى شي حاجة. يعني جبرت واحد ال système تقلبت عليا فيها 180 درجه. يعني شنو السبب؟ شنو السبب اللي تبدلات ولا تلبس اللي بغات؟ شنو السبب؟ قطعت لياس منك؟ لا كتقول لي الظروف، يمكن كتقول لي الظروف، كتقول لي لا خصك تقدر الظروف ديالي. كنقول لها انا شمن ظروف غنقدر لك في اللباس؟ الناس كيقولوا لي الظروف راه كاين ظروف في حاجات اخرين، ماشي ضروري في اللباس ولا في الخروج ولا تخرج مع صحاباتك اللي ماشي تنتما ولا هذيك. تقول لك لا حقا كتزيرني، لا حقا كتخنقني، لا هادي لا هادي. كنتي مكونتروليها ملي كنتي معاها في المغرب شوية زعما، المهم كتحترمك. انا كان جاب لي الله كتحترمني، ولكن هي كانت كتخاف مني. دابا استنتجت انها كانت كتخاف مني، حيت داكشي هذاك اللي ما كنتش كنخليها تعملو في ديك 4 سنين. بلاتي كنتي ديك الساعة شمكان؟ لا لا ماشي شمكان، الله يهديك. علاش كتخاف منك؟ لا غير كنسولك علاش كتخاف منك؟ واحد عارفه انا ال caractère ديالي شوية صعيب. تقدر تضربها؟ لا فاتت الحدود قدار. ايوا هذا نوع من التشمكير باش تصوتها بلا كاغيط وبلا موجب الشرع، هذا ماشي نوع من انواع التشمكير. كاينه. ها اذا انت غير شميكير. والله لقات الحرية بحال صافر باها مثلا. مثلا. انت ما عجبكش الحال يكون الانحلال وانت ما كاينش الانحلال الخلقي. هي مع بعضنا، حنايا مع بعضنا، واش فهمتي؟ نكون معاك حنا انا معاك، ولكن ما نكونش معاك راه خصك تحترمني. ولكن شوف نقول لك واحد الكلمة ولدي، انا كبر منك وغادي ندخلها لك راسك. شتي ملي كنحبوا شي انسان كنحترموه وكنديرو شي، واخا يقولنا ما تاكلوش التفاح ما كناكلوش التفاح، على حنا كلينا التفاح 40 عام اش دار لينا التفاح؟ والله العظيم اش دار لينا. ولكن ولدي الا كانت la relation فيها غير الخوف وتحيد هذاك الخوف راه vaut mieux، راه احسن حاجة ليك وليها. اييه والله العظيم. لا حيت انا كنت فهمتك. هي حيت انا كنت كنقول مع بالي لا هي كتحترمني، هي اصلا وصلت للدرجة انها عملت السبنيه، واش فهمتيني؟ ولكن بدون اقتناع، une fois جيتي حيداتها. لا راه هادشي هذا راه باقي ما جيتش، راه هادشي هذا باقي يلاه عاد نجي، ولكن دابا راه بحال غنقول لك صافي الامور واقفة على اما السؤال. قلتي عامين باش جيتي لاسبانيا، باقي ما جيتيش. لا، باقي زعما عاد نجي للمغرب. Non، ملي جيتي حرقتي هنا، حيدات الفولار وكل شيء. اه، حيدت الفولار وكل شيء، فهمتي؟ رجعت كتخرج مع صحاباتها، رجعت كتعطل. ولكن نتايا ما باغيش هاد النوع ديال النساء normalement. لا طبعا لا، لا طبعا لا. برافو عليك. اذا واحد الانسانة اللي كانت غير كتخاف مني وانا كنت مربي عليها الكبده، وبحال كنتي موبليجيهم بزز عليها، انت براسك ما عندك ما دير بها. صراحة كاينه حتى كنظن لك انت انس. انا اسمع ولدي، اسمع، راه ما نقدروش نبزو على شي واحد يبقى معانا بزز. كانت معاك عن خوف، une fois جيتي لهنا ما عقلاتش عليك. حتى انت بدل ال système ديالك وشوف النوع اللي باغي انت. كاينه. فهمتيني ولدي؟ فهمتك، هي فهمتك. حتى انا كنت شايفها زعما، فهمتي، زعما كتحترمني وديك الشيء، ولكن ملي طلعت من هنا ما كانتش كتحترمك، كانت كتخاف منك. كاين فرق، اسمع ولدي، ما كانتش كتحترمك، كانت كتخاف منك. كاين فرق ما بين الاحترام والخوف، لانه كانت كتبغيك. انا كنعرف بنات كيعيطوا لي باقيين صغارات والصحاب ديالهم جاو لاوروبا، الا ما قال لهاش سيري الحمام ما كتمشيش للحمام. كاينه بالضبط هاي. ماشي حيت كتخاف منه ولدي، حيت كتحبو وباغا تاخذو. بالضبط. انا هيدا كنت كنشوف، فهمتي، ولكن ملي جيت هنا اكتشفت حاجات اخرين وهما اللي خلاوني انني صافي ما زيدتش نفكر نزيد نبقى معاها وباغي ناخذ. قالت لي وحده خلي الراجل راه كيبغيها. ما فهمتكش على الجواب. الراجل راه مخلينه ولكن كنفقدوه بشي حوايج، بان السيدة لو كانت باغاه وكتحترمو بصح ماشي كتخاف منه، لو كان بقات غادا على نفس المنوال وهي معاه. بالضبط. هو بصح حبها، هي كانت كتخاف منه، ما عمرها حباته، لان كون كانت كتحبو، حنا العيالات كنعرفوا بعضياتنا، ملي كنحبوا شي انسان مستحيل نقلقوه، لان كنخاف نتجاوز واحد الحدود ونقلقو ويصدق ما واخدنيش. اذا هي عندك يربح كي الخسارة فيه. حيت انا هيدا في الاخر رجعت كتقول لي لا ماشي انا اللي كاينه وكذا، ماشي، فهمتي؟ كنقول دابا واش انا هاد الهضرة هادي، انا ناوي معاك الحلال وكتقول لي ماشي انا اللي كاينه، مين جبتي هاد الهضرة؟ هذه اكبر حاجة كنزحلقوا بها بنادم. كدير لك الصابونه، يعني ملي وحده كتقول لك راه ما كايناش غير انا، سير شوف لك شي وحده. الانسان ما كتبغيكش وما عمرها بغاتك. صراحة كاينه. كلشي قال تبعد منها ولدي. لا صافي، هادشي اللي فيها. شوف، انا عارفك اول حب وكان كيعجبك داك الخوف وداك اللي كان كيبان لك انت entre parenthèses احترام، ما كانش احترام اولدي. صراحة خلاتني نشوف داكشي كامل كذوب. ماشي مشكل، مزيان. تستمر الحياة. اه. وتستمر الحياه. برافو عليك اولدي، ما عندي ما نسالك. حاجة وحده هذه غتعلمك بان تقلب على واحد الانسانة اللي كاين الحب réciproque، متبادل بينك وبينها. ايه، ولكن ما عرفتش واش نقدر نعاود نزيد نثق مرة اخرى ولا لا. احنا ما قلناش لك ثق. احنا قلنا لك الانسانة اللي تحترمك وتقدرك وتبغيك اكثر ما بغيتي انت. كاينه. قال لك احبب حبيبك هونا ما عسى ان يكون عدوك يوما ما. ديما كنحبوا الاعتدال في الامور، الاعتدال في الامور. ما نحبش واحد الانسان لدرجة انني ما نقدرش نبدا حياتي مع une autre، non non. لا لا، كاينه. برافو عليك اولدي. كاينه، شكرا بزاف. وحاول تبدل شخصيتك، ما تبقاش تعطي بزاف اكثر من الطرف الاخر. لا كاينه، انا نعطي اللي كنشبر، اللي شبرت غنعطيه على قد اللي شبرت غنعطيه. برافو عليك اولدي. بالضبط. حيت ملي كنعطيو في la relation بزاف كنحسوا بالشمته، والشمته صعيبه، خصوصا الراجل باش يتشمت. وهي اللي فيها هنا دابا في هاد الشمته هادي، في الخيبه دابا يعني. شوف شوف، انت راه اكبر مرضي على وجه الارض. انا غنشرح لك علاش. علاش؟ Imagine-toi، تخيل معايا. جبتيها هنايا وتقلبات عليك. صراحة والله راه كنت كنفكر فيها. راك مرضي. تخيل كون كانت كتلعب عليك ديك ديال واخا حبيبه واخا كبيده، و une fois جبتيها هنايا تجيب لك البوليس وتخرجك للزنقه، شحال عليك؟ عندك الحق صراحه. راه انت مرضي الوالدين، الرضا ديال الوالدين وصلك. الله يرحم والديك. الله يسهل عليك اولدي. شكرا بزاف، شكرا الله بزاف. يسهل عليك المرضي، الله يسهل عليك اولدي. شكرا، الله يرحم والديك، سلام. بقى فيا، بقى فيا، وحنا هادشي كنعيشوه يوميا. شتي الراجل فاش كيحب، الله يستر، يقدر بلا ما نقولها في ال live، يقدر يرتكب بلا ما نقولها. الراجل فاش كيحب يقدر يدمر حياة ديال، صعيب. بقى فيا. كان هو كيعيش الحب وهي ما كانتش عايشه معاه الحب. الحب ديالو صادق، كيتسمى هذا الحب العذري. هذا هو الحب العذري، يعني انسان بغاها بلا intérêt، بلا بغاها لنفسها، يعني حب نقي بقى فيا والله. هو باقي صغير، ولكن دابا هاد les sentiments اللي كيعيش هو زيديها واحد 10 سنين، زيديها واحد 10 سنين، غيبقى عنده كي الربح كي الخساره، حيت الاغلبية اللي يحبوا تحت الثلاثينات مثلا، نقولوا حنا من 40 لتحت. اما ملي كتكوني غادا وكتكبري، كتكوني ناضجه، كتحكمي عقلك. دابا هو avec le temps impossible يطيح في la même situation اللي طايح فيها دابا، impossible، حيت غيكون تعلم. الحكام قبل الزواج normal، مسألة عادية. شي واحد ناويك المعقول راه كيبغي يحكمك. يا ودي راه هي الصاحبة كطيع الراجل، كطيع الصاحب اكثر ما تطيع المراة الراجل، اقسم بالله. كاين شي دري كيكون مع شي وحده وكطيعو صاحبته، الا قال لها ما تمشيش الحمام ما كتمشيش الحمام، ما تمشيش عند خالتك ما كتمشيش عند خالتك، وفي الاخر كياخذ مراة كضرب فيه وتزيد فين ما بغات. ما كطيعوش الربع قد اللي كانت كطيعو الصاحبة ديالو. انا شفت بزاف ديال هاد les relations بحال هكا. خديجة المكناسيه، وحده خديجة اخرى صافي. طلعيني عافاك. مرحبا. خديجة، شحال الصداع عندها. طلعيني عافاك خالتي. خالتي عافاك عاودي ديك المقولة اللي قلتي، احبب حبيبك هونا ما عسى ان يكون عدوك يوما ما. ديما خصنا يكون لا ضرر ولا ضرار. قال لك بزاف الامثلة كاينين. ما عرفتش مالو ما بغاش يتشارج عليا، ما بغاش يتشارج عليا الايفون، طفى ليا اليوتيوب، ما عرفتش علاش، ما عرفتش علاش، ما عرفتش مناش. شكرا ياسين، الله يكبر بيك. لا ماشي ال connexion، طفالي ما بغاش يشارجي، ما عرفتش مناش. السلام عليكم. وعليكم السلام خالتي. مرحبا. كي دايرة خالتي؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. بدا يا بنتي. شكرا خالتي. انا خالتي انا مزوجه هذه دابا 3 سنين وعندي بنيته. وانا خالتي عندي لك سؤال واحد. هاد العام الاخر انا وراجلي كثروا بيناتنا المشاكل بزاف بزاف بزاف، ولينا خالتي كنوصلوا لشي حوايج خايبين، ولينا المعيور ولا بيناتنا. اييه. ومرة مرة ولا كيهز عليا يديه. وخالتي انا ما عرفت شنو ندير، واش نتفارق معاه، واش نزيد نصبر. بعض المرات كيبقى فيا الحال كنقول شحال من عام ديال الزواج؟ 3 سنين خالتي. شحال والده معاه؟ عندي معاه بنيته. من الاول هو معاك هكا ولا لا خالتي عمرو ما كان معايا بحال هكا، بالعكس حنا تزوجنا عن حب وكنا كنبغيو بعضياتنا وكل شيء، ولكن خالتي هاد العام الاخر كثروا المشاكل بزاف بزاف. من لان واحد المشاكل اللي يخليه يبغي يضربك. ولا انا خالتي انا كنقول لك صراحة انا ما كنصبرش في حقي. بحال دابا مثلا الا دار ليا شي حاجة انا كنعطيه على شي دور. هذا الصوت مرت بونو، مرت بونو دابا هادي مرت بونو مساليه قبها غطلع عندي هنايا. مرت بونو راه في اليخت مع راجلها. خالتي الصوت ديال مرت بونو، قال لي مرت بونو. كملي يا بنتي. ياك خالتي ولينا بحال دابا كنقول كيفاش نقول لك كنرد عليه الهضرة. مثلا الا قال لي حيدي داك الرد على الهضرة هو اللي كيهيجو عليك. حيدي داك الرد على الهضرة ما غيخرج عليك. صافي دابا عرفتيه كي داير، واش هو لا طلقي منه ولا؟ ها هي بنت بونو، هو طلع ياسين بونو. ها ولدك بنتك كتغوت، ما ترديش معاه في الهضرة، ما ترديش معاه في الهضرة. سمحي لي خالتي غير نهزها عافاك. الله يسهل عليك. ما انا نجاوبك. ما تردوش مع الرجال في الهضرة، الا ترديتي معاه غيترد معاك ويبدا يهرس. في الاول كتعرفي السيد ولو عنده مشاكل، كاين الراجل اللي كيتزوج بك اكثرية كتكون عنده مشاكل مادية، ما كيقدرش يخلص الكرا، ما عندوش باش يخلص الماء والضوء ولا الويفي، كيولي شد ليا نقطع لك، كيطفى الحب. ماشي الحب اللي طفى، قلت الشي، قلت الشي ملي كتدخل قلت الشي الحب كيقل. السلام. السلام خالتي، امورك بخير؟ انت اللي امورك بخير، ضيعت حياتي عليهم. اليوم راه بانت ليا بحال بهنونه، بحال كتنقزوا عليا، بحال شي. انتي الله لا يخطيك وخلاص. مرحبا. عافاك، غير بغيت نقول لك البنات اول حاجة ما يسجلوش، حيتاش كلشي زعما اللي غنعاود القصة راه بداية متبعين بنتي، بداية وكيتفرجوا. المشكل انا محل يوتيوب. بداية بنتي. صافي شكرا. منين غنبدا لك؟ انا المشكل اللي عندي مع امي، يعني مع ماما. انا بوحدي اللي عند ماما، يعني ما عندها حتى ولاد واحد اخرين من غيري، انا اللي عندها. ايوا المشكل منين بدا؟ دابا تقريبا شي عامين باش انا نهضر مع واحد السيد جا خطبني وكلشي والامور دازت بخير. ملي جينا نديرو العرس مات جدي انا، الله يرحمه مسكين ويوسع عليه في هذا الله يرحمه النهار. ويوسع عليه. بات امك ولا بات باك؟ باين ماما. ايوا هي قالت لك، قلنا زعما على العرس نديرو العرس نطيحو العقد، قالت لك لا ما نطيحوش العقد، بابا كي ما داش عليه العام. قلنا ماشي مشكل، يعني انا ما مزرباناش. غير هو المشكل فين كاين، ما ولات دابا تتخلق المشاكل على اي حاجة. يعني شكون انا دابا هادي؟ ما شكون اللي كتخلق المشاكل على اي حاجة؟ ماما. يعني تتخلق المشاكل، يعني اي حاجة نتخاصموا عليها. دابا ني في الاول، يعني انا دابا تنقرا وتنخدم في نفس الوقت، يعني ال salaire اللي كنشد يلا كيتكافى معايا، يلا كنخلص به، يعني الكتوبه ديالي، يعني داكشي اللي كنهز به راسي ما كتعطينيش هي. كنهز علاش به. امك هاد المشاكل علاش نايضه؟ نايضه على قبل الفلوس، على قبل ان مثلا دابا حنا ما عايشينش في المغرب باش نكونوا واضحين، يعني وتا اللغة تاعت الام ديالي ما مساعداش، يعني اي حاجة كتبغي تقضى انا اللي كنقضيها. فاش انا كنجي نقضي لها شي ما حاجة. عندهاش باك؟ ما عندكش؟ لا، بابا وماما مطلقين. ايه، ولكن امك كيفاش عيشاتك فاش كنتي صغيرة؟ يعني واخا هي ما كيهضروش اللغة، سمحي لي يا بنتي، واخا ما كيهضروش اللغة كيتقاتلوا مع الوقت، كيجيبوها من فم السبع باش يوكلوا بناتهم. وراه هذاك الشيء اللي كاين. دابا هي انا منين كبرت شوية يعني تلقات عليا كلشي، يعني من هضرت 18 عام تلقات عليا كلشي، اي حاجة. عندها انت بوحدك؟ عندي انا بوحدي اللي كاينه. يعني اي حاجة كتبغي تقضيها، كانت شي غرض مثلا هكا في الخدمة ديالتها خاصني نترجم، خاصني كلشي نديرو. فاش دابا فاش كنقضي لها مثلا شي غرض ما كيعجبهاش، انا كنوض انا، يعني انا مثلا ما نقولش لك انا سويهله ولا دريويشه، انا بخبيزتي الصراحة. هي دابا شنو هو المشكل باش نجاوبك؟ المشكل انا دابا المشكل ولا عندي مع ماما، مثلا نقول صافي، يعني بما انها ولات كتخلق المشاكل من كلشي، كندير حاجة ما كتعجبهاش. قبيلة انا تخاصمني تقول لك انت لما عجبكش هاد العيشة خرجي. كيفاش خرجي؟ ياك انت غتزوجي اصلا؟ انا غنتزوج، ولكن يعني باقي ليا باش تقريبا شي 6 شهور ولا باش ندير. علاش شنو كتسناي هاد 6 شهور؟ اش غديري فيها؟ حيت جدي مازال ما دارش عليه العام تاع الموت. ايه، ما ديري لا عراسيه لا والو بنتي، ديري غير القران والفقه وسيري الله يسهل عليك بنتي. هو صراحة انا ما كرهتش، ولكن هي عاوتاني تقول لك لا عاوتاني ما تمشيش بلا عرس، ولكن فاش وتمشيش بلا عرس ولا موجده ليا فلوسو. وهي صراحة هي ما مقصراش معايا من جهتها، هي لسانها قبيح يا خالتي، لسانها قبيح. كيفاش ما مقصراش؟ قلتي انت اللي كتخدمي عليها وهي لا، انا تنخدم على راسي، انا تنخدم على راسي، يعني المصاريف ديالي انا الشخصية، كتوبتي، مدرستي، طوموبيلتي وداك الشيء، المصاريف تاعي تنخلصهم بوحدي، على الكرا والماكله والموضوع. صافي بنتي، ايوا صبري يا بنتي صبري، بقات غير 6 شهور صبري. هذا الشيء اللي بان لك، انا قلت كاع انت صابره، انت صابره بلاتي، عندك شي حل اخر؟ ما عندي حتى حل اخر. وانت صابره هذه عوام جيتي حتى اليوم باغا تقرب ليها؟ ايوا ما نعرف شنو نقول لك، يعني الله يسهل عليك يا بنتي، سيري صبري. الوالدين هادو ما فهمتش انا، واحد صابر مده وسنين ومنين اللي بقات 6 شهور يقرب لها مع والدي. في الاول قالت لك انا كلشي مني عواله عليا، دابا قالت لك لا هي اللي كتصرف عليا وهي اللي غدير ليا العرس، ولا ما كنفهمش انا بحال هادشي. السلام عليكم خالتي الدريسيه. عليكم السلام. خالتي عندي واحد المشكل، عافاك بغيتك تنصحيني. مرحبا بنتي. انا يلاه ولدت هادي السيمانة، باقا نفيسة، وعندي واحد المشكل. هادي واحد تقريبا واحد الشهر كانت جاية عندي عجوزتي وانا كنت عند ماما. في المغرب هادشي؟ في المغرب. إيه. صوناتي ليا قالت لي فلانه واش راكي في الدار؟ قلت لها اول انا ولاده عندك بنتي؟ اول ولاده. ايه. قلت لها خالتي انا لقيتيني عند ماما، ولكن غير اجي نتلاقى انا وياك، انا تلقيني في الدار. صافي قطع التليفون. صوناتي على راجلي قالت له درت مع مرتك، قلت لها انا جاية عندك، قالت لي لا بلا ما تجي عندي، انا راني عند ماما. وانا خالتي هاد الهضرة قسما بالله ما قلتها لها وما نقدرش نقولها لها، واخا نكون فين ما كنت غادي نجي ما نقدرش. جا راجلي اصلا عرفني انا كيفاش دايرة، قال لها راه تكوني ما سمعتيش مزيان ولا شي حاجة. قالت له لا ويلي وادي وانا غادي نتحرم من دار ولدي وانا شنو. المهم دارت الروينه. راجلك كيتيق بك راجلك كيتيق بك ولا لا؟ لا راجلي عارفني كيفاش دايرة، راجلي كيعرف كل واحد كيفاش داير، كيعرف امو كيفاش دايرة وكيعرفني انا كيفاش دايرة. يعني انا راجلي عصبي وحقاني، عنده نيشان، ما عندوش مع هكا ولا هكا. صافي المهم دارت الروينه ديك العشية، كنصوني عليها كتقطع عليا. المهم بغات دير ليا مشكل وصافي. انا وحده كذبات عليا ما نعيطش ليها، لان مراة كبيرة وانا مأكده من نفسي ما كذبتش وما هضرتش معاها وتقول له مرتك قالت لي ما تجيش، ما نعيطش ليها. راجلي خالتي، راجلي كيتعامل معايا زوين وقال لي لا ماشي انا راجلك، انا ما نعايرها ما والو، ما نعيطش ليها. قال لي هو بزز عليا، قال لي صوني عليها، قال لي غير صوني عليها باش نشوفوا شنو كاين، صوني عليها مالها. يعني صونيت عليها قدامه، فهمتي، قدامه باش نسمعها شنو غادي تقول. صافي خالتي داكشي اللي كاين. قبل ما غادي نولد ماما كتهضرش معايا بمرة، كتهضري مع ولدها. قبل ما غادي نولد مشى عندها قال لها الوالدة دابا المراة عندي قريبه تولد، واش غادي تبقاي انت وياها فحال هكا؟ ناضت درت له الروينه في الدار. تخيلي يا مالك خالتي الدريسيه كرشي كتحرقني ومالي انا gynécologue؟ يا ويلي وحدي ولا ولي مرضات كتجي لعندي انايا. خالتي الدريسيه كرشي كتحرقني ومالي انا gynécologue؟ سيري شربي الكينه كاينه لياتك. كملي مالك. صافي هي هاديك مشى عندها قال لها واش تبقاي انت والمراة هي هادي، واش تبقاو فحال هكا، مرا عندي قريبه تولد وهادي، انا ما مشيش عندها تبعد مني، انا دارها ما نوصلهاش، تحرمت من دار ولدي، انا والله ما نحضر لها شي اسبوع ولا ما نشوفها ولا ما كذا. راجلي باش ما يزيدش معاه، حيت يزيد معاه راه ما غاديش يصور منها حتى شي حاجة، تقول له شي هضره ولا تقول له راك مسخوط. يقول ليها مثلا تجي مرتي تبوس لك على راسك ولا اويلي. قلت له شو ما تجيش، كتغوت، قلت له ما تجيش عندي ما نشوفها. المهم درت واحد الحالة انا بقيت مصدومة. تخيلي دابا، تخيلي خالتي انا ولدت ما عيطت لي، ما قالت لي يا ودي تصالحها مع ولدها. دابا انا اللي كيبقى فيا في هادشي كله نكونوا صريحين، انت ما بنتها ما واقفة عليها، كيبقى فيا داك الراجل اللي كيبقى في الوسط. كاين شي امهات يا ربي تسمح لي ومع احتراماتي كيمانيبيليو ولادهم وقاصحات، بعد مني ما نمشيش لعندها. يا ودي راه حنا كبرنا تحت واحد الوالدين، اقسم بالله انا امي الله رحمه مسكينه كانت حانيه الراس، وربي شاهد عليا كدير راسها ما شافت ما فهمات، وكتحني الراس وتمشي مسكينه وتمشي، واي حاجة كديرها على ولادنا كنحنيو الراس وكندوزو. كاين شي امهات صعابات. منين امو حبيبتي؟ خالتي امو من القصر، من القصر الكبير. ما كنعرفهمش اختي، الله اعلم، كل واحد ما كنقولوش هاد المدينة ولا هاد المدينة. قاصحة بزاف امو. واش كان عندها الراجل ولا ميت لها الراجل وهي اللي ربات ولادها قاصحة؟ تخيلي خالتي بقوة اللي هي صعيبة، الراجل ما عايش معاها في نفس الدار، يعني راه واحد الحالة. المهم وانا جاية في الطريق مع انا اول عروسه للعائلة ديالهم كاملة، ولدها الكبير، فهمتي. انا كنكون جالسة معاها في الطبلة وتكون العائلة وتخشي فيا الهضرة، والله ما كنت تسوق. صافي كان باش نكملي ليا الهضرة شنو طرا باش توصلي للمشكل. واخ هي هذيك انا قلت لك ما عيطت لي، ما قالت لي، ما هنتني، ما جات عندي، ما حتى شي حاجة. تخيلي خالتي البارح كان عندي اسبوع الذبيحة وداكشي، ما صونات ما هضرت. تخيل خوتو ما جاوش خالتي، خوتو جوج دراري كبار وما جاوش، والله غتحرشهم، غتقول لهم قالت لي وقالت لي وقالت لي. ما جاوش. كنشوف راجلي فيه في عيني واحد الحزن في شكل داير، انا بقى فيا هو. بلاتي خالتي كمال باش حطك story، علاش حاطني سيمانه وانا كنخبط فيه كنغلبو؟ علاش غيحطني في story؟ هاويلي كان كيتسناني انا. غنجبد لوالديه الربحات ديال ول البارحة، انا غنجبد دوك الفيديوهات ونصيفطهم للمشرفه تحطهم. يا ويلي ربحني على اليوم وماشي حتى بشي score وحاطني، لاش غيحطني؟ انا غنجمع له السكورات الاخرين ونحطهم له تا انا اليوم. كاع ما نرقد في هاد الليل، ما نجمع كاع ما ليطي. جاي مع 7 الصباح الخطة في يديني. كملي يا بنتي. صونت عليه قلت له انا يا الخير اللي دير فيا هو جيب لي الولد نشوفه. انا قلت له لا، ما نكذبش عليك انا لا. مالك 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 يا ربي، من تصالحات مع ولدها وبغات تشوف وقلبها طب بغات تشوف ولدها، ما كايناش لا. هذيك لا تكتب لك لا. انا اقسم بالله ولو ما تجيش عندي العجوزة ديالي ما نتسوقش ليها، ولكن ولدها بغا يدي لها الدري تشوفو ما عنديش ال problème. ياك ما باغاش تشوفني ما عنديش مشكل. انا ما نكذبش عليك، انا من درت لي فحال هكا خلعتني، وليت خايفة من ولدي من لا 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 ما نكذبش عليك خالتي. وهاد بلاتي البنت مالك مالك، نكونوا حنايا مكلخين، نكونوا مكلخين. دابا كان بغات هي دير لك شي حاجة ما تجيش عندك للدار وتقعد معاك سيمانه ولا جوج. بصح هو اصلا قريبه كتكون ما بيني وبينها حتى مالك دابا جاوبيني جاوبيني، الا بغات تسحر لولدك ولا تسحر لك الدري، راه ولد ولدها راه ما عندها باش تقيس. لا تشوفي خالتي انتيا يعني ما درتي لها حتى حاجة، وولدتي ودازتي عليك وما جاتش. شوفي سمعيني، غير كوني بريئة وكوني مظلومة وما تكونيش ظالمه وتفرجي. شتي انا بكثرت ما كنتفرج الدريات في الناس كنبقى نقول يا ربي راه انا درت دعوه النص، الا كنت انا ظالمه وريني الامارة. شتي ملي ما كيوريش لي الله تعالى الامارة كنقول اويلي اذا هاد السيدة ظلماني. انا كندير الدعوة ديال النص كنقول يا ربي الا ظلمتها عاقبني، والا ظلماتني عاقبها. ملي كتعاقب ديك الانسانة وكنتفرج فيها كنقول يا ربي رانا درت دعوه النص، انا الا ظلمت عاقبني، وكنشوف راسي ما كنتعاقبش كنقول او اذا انا ما ظلماش. ديري غير الدعوة ديال النص وتفرجي يا بنتي. دابا خالتي انا الولد يلاه تسعد، يعني انا قلت لك يلاه هادي سيمانه انا كنردو ما كن لا سيمانه لا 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 سيمانه ما يا تخرجيش. خالتي انا يلاه لا ملك لا ملك لا ملك لا سيمانه ما نخرجش ولدي من الدار. لا قال لي لا انا نعطيها تشوفو راه كتبكي وراه مشيتي عندها لقيتها عيانه، اما انا بنتي على وجهي زعما انا وهادي، ومشات وفاش مشى عندها على وجه راجلك مالك. هزي ولدك ياك ساكنة حداك. ما نمشيش عندها خالتي، ما نقدرش والله خالتي ما نمشي عندها. ما قلتي قبيلة مالك على وجه راجلي، انا ما بقاتش فيا. سمعيني مالك سمعيني حتى الاخر، انا ما بقاتش فيا هي، بقى فيا راجلك اللي في الوسط. ديك الشيء انا وقلتي الله يعمر ليه بيدي الدار، وقلتي الله يعمر ليه الدار. انا بيدي كون كان هو معايا خايب راه ما نكذبش عليك، كنت انا زعما نكون معاها خايبة ما نكذبش عليك، ولكن انا على وجهه هو كنشوفو مسكين كيفاش كيتعامل معايا. ودابا انا باش ما نشوفش راجلي ونوصلها لمبتغاها ونشوف راجلي كيتمحن وعلم به غير سيد ربي اللي خلقو، انا pour faire plaisir à mon mari ندير له الخاطر ونمشي معاه. نقول في خاطري باغا الدري فين غتوصلي، انجيك انا والدري باش راجلي ما يبقاش معذب. راجلك كمهلي فيك ولد عائلة باغيك وشاريك، والله تنديرها. نهز ولدي ونمشي ندخل عندها بحال العار، نحطو لها بحال العار، نقول لها ولا خالتي اش بعد شي علاش يا دارا ولدك شكون حيدولك على وجه راجلي، حيت راجلك اللي غيفرح. شتي دابا انت هي العافية اللي فيها راجلك دابا كيعلم بها غير سيدي ربي اللي خلقو، وانت عزيز عليك راجلك ما تبغيش تشوفيه في هذا الحال. تخيلي هاد اليومين ما كيباتش بالسخانه، عرفتي كيبات حالته كنص. وعلاش بلاتي هو دابا انا كنرجع لك من الاخر، وعلاش اختي انا نشوف راجلي كيتعذب لي كيمشي يخدم ويجيب لي الخبز وهذيك كتبقى مو ما لقى كيدير ليها، نقول له لا ما تديش الدري انا نمشي عند خالتي، ما نقولش له انا بالعاني غنديه ليها، نقول له انا غنمشي عند خالتي اش فرق شي على شي، اويلي اول حفيد ليها ندي ليها ولدها، وندخل عندها نقول لها ويلا خالتي ها هو وها ماماه، ونبوس لها على راسها ونقعد باش راجلك يفرح. وراجلك الا فرح حتى انت غتفرحي، حيت دابا راجلك ملي كيبات في السخانه ومريض وكيمشي للخدمة عند بي غاسي ربي اللي خلقو، غتفقدي راجلك غير ضحكه. دابا كوني مطوره بنتي، كوني مطوره. فهمتك اخالتي فهمتك، غير انا جايني في شكل كيفاش انا ولدت وما جاتش عندي ونقبط انا ونمشي عندك. والله ما نتحاسب، لان سيد الرجال هو اللي واخده انت كيخدم ويجيب لك من فم السبع. انا ندير plaisir الراجل والله ما عندي المشكل. عرفتي كي كتحطي بنادم في هذا الموقف كتبغي تقولي لها كتقلبي باش تبرزطي ليا راجلي. ما غتبرزطيني لا انا لا ولدي لا راجلي. الا مشيت عندها خالتي هي ديك المرة راه كتعاير، كتخلي راه كتعاير، ما كتخلي لك شوفي اللي بقيش دايرة. فيها ملي غتشوف ولدك حاجة وحده، الا درت هاد la tentative ولا la tentation، نسيت الفرونسي، الا درت هاد المحاوله، الا essayé ت ودرت هاد l'essai وما صدقش، ديك الساعة ن reculer ورجع باللور. دريات la tentation ولا la tentative؟ ها la tentative، راه نسيت الصبليونيه مع الفرونسي. الا درت هاد المحاولة وشفت السيدة عما زايدة فيه، ن reculer ورجع باللور، ما نبقاش نعقل عليها. والله الا مالك انا كنقول لك ليس ندير هاد الخطوة، وملي نشوف ديك الانسانة باقا زايدة فيه وباقا حاقده، ديك الساعة نبين راجلي نقول له شوف، وندخل مع راجلي وينوض راجلي نوض معاه، نقول له شوف هزيت ولدي الحما ودخلت عندها وطيحت لها ولدي قدامها بحال شي عار، ملي امك خايبة بحال هكا من اليوم ما تجي عندي ما نمشي عندها، بغيتي امك سير عندها. المهم ندير واحد المحاولة. انا بنتي غير كنقول لك شنو ديري، لانني انا ام، انا فاض لهاد العيالات، انا بعدا ما نقدرش نشوف حسامينو، ما نقدرش نشوف ولدي معذب، نقدر انا ندير بزاف الحوايج على ود ولدي. الا قال لي ماما عافاك غير يلاه على وجهي نمشي على ود ولدي، على وجه ولدي. علاش؟ لان كنديروا على وجه ولادنا. ولدك كيمشي يتحرق ويخدم ويجيب اللقمة لهاد بنت الناس، وعاد والد ما خليتيش يفرح بالولد ديالو. هي داكشي ما خصناش. كاين شي امهات انانيات نرجسيات ما كيخليوش ولادهم يفرحوا بالمولود. كتبغي تحيد هذيك اللحظة ديال الفرحة. دابا هاد المراة اش كدير؟ كتحيد لك الفرحة ديالك، وانت بالعكس ديما كدير العاود. لا انا دابا كنجاوبك باش نمشي، وانت بالعكس منين باغا هي تحيد لك مالك، منين باغا تحيد لك الفرحة ديالك سيري واجهيها. زعما بغيتي تحيدي ليا الفرحة وبغيتي تحيدي ليا هاد اللحظة، انا جاية لك بالولد، داك الولد اللي باغا تشوفيه ها هو انا وياه، ودوزي الاسبوع ديالك بالضحك وباللعب، وديك الساعة بغات تقلب، بغات تبدل. شكرا جزيلا، تحية كبيرة لكم، ما سخيتش بكم. غنمشي نشوف الباريزه نايضه مع 6 الصباح، شاده الطريق مع 7 الصباح غادا للمغرب.